هذه لوحات عاجلة وصفحات موجزة لتلك الهجرة النبوية العظيمة التي كانت فتحا للإسلام والمسلمين، غيرت مجرى الأحداث وانقلبت بعدها الدولة المسلمة الفتية وانقطعت راية الحق وانتصر على الباطل. وإن فيها من الدروس والعبر والعظات ما يعرف المقام عن الإيمان به والإحاطة به. أيها الإخوة الأفاضل والإخوة النبلاء، لقد هاجر النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن أقدم على الهجرة من بلده الحبيب فرارا بدينه وخروجا بعقيدته، ليكون ذلك درسا للدعاة والمسلمين إلى يوم القيامة أن صاحب الدين القويم والمسلك السليم قد يؤذى ويصطهد، فعليه أن لا يسلم بعقيدته أو يميل عنها مهما كانت الأحكام والفروض، بل عليه أن يجاهد في سبيلها ويستعجل العذاب من أجلها ويستهين بالشدائد والمصاعب في طريقها. فطريق الدعوة إلى الله تعالى ليس هينا ولا سهلا، بل هو طريق شاق محدود بالمخاطر والمكاره، مملوء بالأشباه والصعاب، مغروس بالدماء والأشلاء، تدري بين جنباته صوتات الأبرياء وآهات المستضعفين وضحكات المفسدين المجرمين وسخرية الساخرين واستهزاء المستهزئين. وهو سبحانه وتعالى لا يريد بذلك العنة والمشقة بأوليائه العباد الصالحين، كلا، ولكنه أراد بذلك تمحيص الصفوف وتنقية الأقدار وتطهير العباد من دنس الذنوب وأوساخ المعاصي ليرفع الدرجات ويتجاوز عن السيئات. قال الله تعالى: وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أيها الإخوة الفضول، إنه طريق شاق وصعب تعب فيه آدم ولاح لأجله نوح ورمي في النار الخليل وقطع للذبح إسماعيل وبيع يوسف بثمن قص ضرائب معدودة وكانوا فيه من الزاهدين، ولبث في السجن بضع سنين ونشر بالمنشار زكريا وذبح السجين الحصور يحيى وقاس الضوء أيوب وزاد على المقدار مكان داوود وعالج الفقر وأنواع العذاب محمد بن عبد الله عليهم جميعا صلوات الله وسلامه. فخاطبه ربه بقوله تعالى: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. أيها الأخوة، إن المحن والبلايا التي تعرض لها الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم منذ أن صدع المصطفى بالدعوة أمر عظيم وخط الجبل يعكس المقام عن وصفه. لقد جاءوا من شدة ما نالهم من العذاب والبلاء الرسول صلى الله عليه وسلم وهو متمسك الخطة له بظل الكعبة، فقالوا له: ألا تسترسل لنا؟ ألا تدعو الله لنا؟ فقعد وقد احترقته فقال: كان الرجل في من قبله يحفر له في الأرض فيجعل فيه فيجاب بالمنشار
منهم أئمة يهدون بأمرنا كما صاروا وكانوا بآياتنا يؤمنون. أيها الإخوة الوضوء، إن هجرة النبي صلى الله عليه وسلم دروسها وعبرها الصبر والثبات على الدين والعناية بتبليغ أحكامه إلى كافة الناس، وإن كانت الأحوال التي تواجهها لا توافقنا والناس كلهم أعداؤنا، فإن الأمر لله تعالى في كل زمان ومكان، وتمت كلمة ربك الحسنى ولا تبديل لكلمات الله. أكتفي بهذه الكلمات الموجزة